الألبان. ان اللبن بيعمل لك اعراض حساسيه، عشان كنا احنا صغيرين بتاع الاطفال كان يقول لك ايه اما بتيجي له كحه لبن سمك بيض ما يتاكلوش، يبقى معنى كده ان هم بيثيروا جهاز المناعه. على فكرة أنا مش ضد الفكرة، في ناس كتير قوي عندها مشكلة عدم تحمل اللاكتوز، بيجي لهم مشاكل ممكن في الجهاز الهضمي، مشاكل في التنفس، طفح جلدي حتى لما بياخدوا الألبان. بعد أي دور تعب أو فيروس أو أي حاجة في المعدة يجي يقولك أنا ما بقتش قادر أستحمل الألبان. ببساطة يا عزيزي الطيب علشان إنزيم اللاكتيز موجود في أطراف الخلايا بتاعة الأمعاء، وبالتالي بيكون عندي عدم تحمل لللاكتوز، وبالتالي مش ببقى عارف أمتص اللاكتوز، وبيعمل لي كل المشاكل اللي حضرتك بتشتكي منها. تعالى بقى لما أفهمك حاجة مهمة قوي. في بحث مهم جدا اتنشر في الكريتيكال ريفيوز ان نيوتريشن اند ساينسز اتكلم عن انه اللبن كوجبة متكاملة تحتوي على نشويات وبروتين ودهون مشبعة بيعتبر وجبة متكاملة لكثير من المرضى والأصحاء. الخلاصة: خد كل حاجة باعتدال وعلى حسب حالتك الصحية، مش عشان الدكتور إياه قال امنعوا اللبن معناها انه ده قانون انه خلاص حاجة معممة. الفكرة في التفصيل. العيان لما بيجيلي بقيم حالته الصحية، قادر يستحمل الألبان ولا لا، عنده مشاكل في المعدة والقولون والأمعاء ولا لا، وعلى أساسها بننصح بحاجات وحاجات تانية بنشيلها. الموضوع ما ينفعش يعمم. بقول لك ايه، ما تنساش تعمل فولو. اشوفك الحلقة الجاية.